بينا نشوف عملت لكم احلى كشري مصري في حله واحده. ايه رايكم في الجمال ده؟ ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك للقناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. يلا بينا نشوف طريقتي في الكشري المصري في حله واحده من غير مواعين. الرحمن الرحيم. النهارده هتعملوا احلى كشري مصري هتاكلوه وكله في حله واحده. اقول بسم الله الرحمن الرحيم. معايا هنا بصلتين مقطعوهم جوانح بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، ومعايا معلقتين نشا. اقلبهم كده، انزلهم واقلبهم. خلاص بعد ما حطيت النشا على البصل بالشكل اللي انتوا شايفينه ده وعفرته، اجيب هنا حله كبيره واحط فيها شويه زيت محترمين، حبه كتير كده يعني. هتعرفوا انا حطيت زيت كتير ليه بس في الاخر، مش في الاخر، هقول لكم خطوه خطوه كده مع بعض. اسيب الزيت يسخن كويس وبعد كده انزل بالبصل كده. خلاص الزيت سخن معايا كويس جدا، انزل بقى بالبصل اللي انا عملته بالنشا. طبعا شامين الريحه يا جماعه تجنن يا جماعه، هو مدمن بصل والله. يتحمر بقى معايا، ياخد اللون الذهبي ونكمل باقي خطوات لما يتحمر ويخلص. خلاص بالشكل اللي انتوا شايفينه ده ادى اللون الوردي البصل اهو. اجيبه بقى كده. خلاص حمرت البصل بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، ادى اللون الوردي الجميل بالشكل ده. يلا جيت هنا للزيت اللي اتبقى من البصل. عرفتوا بقى ليه انا هنا حطيت كميه زيت كبيره كده؟ عشان انا احتجت الزيت ده، هحتاجه في كل الاكل. هنا برضو نقصت من الزيت دوت، حطيته في بوله عشان اعمل بيه الصلصه. الزيت ده يا جماعه هو البطل الاساسي في الكشري المصري. يعني ايه البطل الاساسي؟ يعني اللي هو اللي هيدي نكهه المحلات اللي احنا بنشوفها. تمام. معايا هنا بقى حوالي 4 معالق من الشعريه، انزل احمرهم كده، هيدوا اللون الذهبي الجميل. وانزل بالرز. خلاص كده الشعريه اتحمرت، ادت اللون الذهبي الجميل اللي انتوا شايفينه ده. اجيب بقى معايا هنا كوبايتين رز غسلاهم ومصفيه الميه منه. تمام بالشكل ده. هقلبه مع الشعريه. خلاص بعد ما شوحت الرز في الشعريه زي ما انتم شايفين هنا في حاجه بقى، شايفين الشعريه اكتر من الرز شويه. برضو طبعا الشكل ده احنا بنشوفه في المحلات، بتبقى الشعريه بتبقى اكتر من الرز شويه. اجيب بقى هنا معايا كوبايتين من العدس الجبه المغسول، كنت نقعاه حوالي 10 دقايق او ربع ساعه. البصل كده اديله تقليبه كده. ممكن بس قبل التقليب اخد بصل. اجيب بس ايه معلقه كده عشان اقدر احسن فيها. ولا بقى تعملي في كذا حله ولا اي حاجه، هي حله واحده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. اديها بقى تشويحه كده برضو. مش قادره اقول لكم الريحه قلب الدنيا. ليه بقى؟ ده تاثير الزيت بتاع البصل اللي احنا حمرنا فيه البصل، هو اللي قالب ريحه الكشري كده بالشكل ده. عرفتوا هو ايه بقى السر الاساسي في المحلات؟ الزيت. بيحمروا الاول البصل في الزيت وبعد كده بقيت كل حاجه بيعملوها بالزيت اللي حمروه. خلاص اديته تشويحه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. ريحته رهيبه رهيبه رهيبه. معايا هنا بقى مكرونه على حسب بقى الاشكال اللي انت عاوزاها، بس المكرونه بتاعه الكشري بتبقى معروفه اللي هي الصغيره خالص دي ودي ودي، وطبعا المكرونه الاسباجيتي. كل ده متكسر في بعضه هتشوفوه دلوقتي. انزل بيها كده بسم الله الرحمن الرحيم، مش مسلوقه ولا اي حاجه. تمام اهي كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. معايا هنا بقى مكعب مرقه، انزل بيه كده. معايا هنا الملح
طبعا اعمل حساب المكعب. تمام. معايا ميه مغليه انزل بيها بسم الله الرحمن الرحيم، الشكل اللي انتوا شايفينه ده. اديها تقليبه بسيطه كده عشان بس اشوف الميه اللي انا حطيتها كويسه ولا ايه، بس محتاج شويه كمان. بس خايفه من مقدار الميه بتاعك، حاولي تحطي ميه يعني مش كتير، ما تحطيش ميه كتير، وبعد كده ايه لو احتاج تحطي له شويه. وانا بحط هنا بقى تركه كده، نص معلقه كمون زي ما انتم شايفينها كده. خلاص اجيب الغطا بتاعي واغطي الحله، وفي نفس الوقت وده بيستوي اكون انا بعمل الصلصه بتاعه الكشري. يلا جبت هنا بقى حله على النار، وباقي الزيت اللي فاض من البصل زي ما قلت لكم اللي انا شيلته على جنب عشان اعمل بيه الصلصه. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام. برضو فاض شويه هنا تاني هعمل بيهم الدقه بتاعه التوم. اسيب بقى الزيت يسخن شويه. خلاص كده الزيت سخن معايا. جبت بقى بصلايه صغيره وبشرتها ناعم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، انزل بيها بسم الله الرحمن الرحيم، وابتدي اشوح فيها. البصله دي انا مش عايزاها تاخد لون، انا بس عايزاها يعني الزيت تطلع بس النكهه بتاعتها. اجيب بقى هنا معايا شويه فلفل اسود صغيرين خالص. انا ما بحطش الملح دلوقتي يا جماعه. تمام. بشوح في البصله كده. معايا هنا برضو فص ثوم صغير كده هرسته ونزلت بيه على البصل. خلاص البصل والثوم طلع الريحه بتاعته. جبت بقى هنا معايا طماطم، طبعا الطماطم على حسب الكميه اللي انت عاملاها، بس انا الطماطم عندي هنا بتاعه الكشري بضرب فيها وانا بضربها يعني بحط فيها قرن فلفل احمر وانا بضربها. وبصراحه انا برضه مش بصفي الطماطم بعد ما بضربها، دي حريه شخصيه ليكي انت، شوفي انت عاوزه ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. نزلت بالطماطم كده. خلاص كده الطماطم غليت معايا. اجيب بقى معلقه صلصه كبيره وانزل بيها. اجيب معايا هنا معلقه سكر انزل بيها عشان الحموضه بتاعه الطماطم. نص معلقه فلفل اسود، نص معلقه كمون، نص معلقه كزبره ناشفه. هديها تقليب يغلي معايا كويس، واحط له نص فنجان خل صغير. في نفس الوقت اللي مستنيه فيه الطماطم تغلي وتتسبك معايا، اجيب بقى هنا حاجه على النار، حله او كزرونه اي حاجه صغيره عندك تسخن بس معايا. سخنت معايا، حطيت فيها نقطه ميه كده فلقيتها عملت معايا سخنت خلاص. اجيب بقى بقيه الزيت اللي فايض من تحمير البصل. كده خلاص سخن معايا. اجيب بقى معلقه توم مفروم كويسه كده، ابتدي اديها لون اصفر بسيط.
خلاص ريحتها طلعت بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. اجيب بقى هنا شويه ميه وانزل عليه. اجيب بقى هنا معايا شويه فلفل اسود، شويه كمون، شويه كزبره، وشويه ملح. وهي بتغلي كده اجيب حوالي 3 معالق خل انزل. وهي بتغلي كده معايا اجيب ليمونه كبيره واعصرها كده، واطفي النار وانا بعصر الليمونه. ويبقى كده خلاص الدقه جهزت معايا. وخلاص كده الكشري استوى تقريبا، والصلصه هتكون خلاص دخلت برضو في السوا. كده خلاص الصلصه بتغلي معايا زي ما انتم شايفين. هنزل بقى بربع فنجان خل. خلاص كده الصلصه دخلت على سوا. اجيب بقى الملح وانزل بيه كده. كده خلاص الصلصه جاهزه زي ما انتم شايفين. اجيب بقى هنا بوله وحاطه فيها معلقه شطه محترمه كده حلوه يعني مليانه، واجيب كرنيب كده وانزل بيه بالشكل ده. تمام. نجيب بقى معلقه واقلبه كده. وكده خلاص الصلصه اطفي عليها واغرف بقى طبق كشري محترم كده ونوريكم شكله عامل ازاي. كده خلاص زي ما انتم شايفين غرفت طبق كشري محترم كده بالشطه، وحطيت عليه البصل والحمص. الحمص ده صح انا ما قلتلكوش عليه، انا طبعا ولعت عليه في بدايه ما انا كنت لسه بعمل الكشري. وده الشطه ودي الدقه. ايه رايكم؟ لو عجبتكم الوصفه ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك للقناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد.